بذور الكزبرة المعروفة في الجزائر بالقصبر، إحدى النباتات العشبية التي تنتمي للفصيلة الخيمية. يكثر نموها وانتشارها في الهند، حيث تعتبر موطنها الأصلي، كما أن المطبخ الهندي معروف باستخدامها بكثرة، إذ تستخدم هذه البذور كنوع مميز وقوي من أنواع التوابل والبهارات المستخدمة لما لها من فوائد جمة. لا، يجينا من خارج الى القصبر، وعندنا سن تاع بلادنا حنايا، بصح تاع بلادنا شويه فيها كيما نقولوا فيها الدواء هذا كاين اللي ما يغرسوهش، غير شمخوه ويبسوه باش يغرسوه. ينوض قصبر نورمال، انتاج سن عندنا، قصبر تاعنا انتاج وطني عندنا تاعنا، وعندنا تاع الخارج وتاعنا قاطع على تاع الخارج. بذور الكزبرة غنية بالعديد من العناصر الغذائية المهمة لصحة الإنسان، مثل السعرات الحرارية والألياف والبروتينات والكوليسترول وغيرها. ويجدر الذكر أنه يجب أولاً نقعها قبل استخدامها بيوم واحد قبل الاستعمال. القصبر هذا يجي زريعة، احنا القصبر هذا نطيبوه حتى حب نقيسوه في الشربة، وكاين اللي يطحنوه ونطيبوه به. قصبر ثاني فيه حكمة، يطلب لنا في الشربة بنا في الآخر في كل القصبر إفيكاس. تخدم مليح، وهذه هي للشعب نتاعنا، يلزم يشربها وياكلها. المقلق وعنده القاص يكتر القاص ينتفق للندم ينجرش، يعني هذه شفاء المؤمنين. فوائد هذا التابل عديدة، فهو يسهل عملية الهضم ويقي البشرة من أثار الشيخوخة، كما يحارب الخلايا السرطانية ويمنع انتشارها في جسم الإنسان، ويحسن وظائف الكبد مع زيادة فعاليته، ويعالج نزلات البرد، كما يعمل على الحفاظ على المستوى الطبيعي من السكرية في الدم، ويعتبر مضادا فعالا للبكتيريا، ويساهم في علاج فقر الدم، ويقوي النظر، ويعالج الأمراض الجلدية، ويفتح لون الشفاه أيضا. يداوي الكبدة، النفخ في الكبدة، يديزنفكتيها، ينقيها، ويناوي المصرع الكبير ومصرع الصغير، لكران التسعين للكولا، يخاف منه، ولا كاش حاجة، عندك سكر ولا فانك، يداوي السكر. ينصح بتناول ماء بذور الكزبرة بعد تنقيعها ليوم كامل على الريق، ففي ذلك فائدة صحية كبيرة، كون ذلك يساهم في علاج عسر الهضم واضطرابات الجهاز الهضمي المختلفة. وللحفاظ على هذا البهار من التلف، يكفي وضعه في علبة مغلقة بإحكام حتى لا تتسرب الرطوبة إليها. نحلو بالماء بارد باش نحيلو الخبار، قولو لانسي على الفرواد، ودير الماء سخون وديرو الدهن واشرب، موراه ما تشربش والو، تاكل لا غازوز لا تينا لا والو، ينحي النفخ، لو كرونستا ينحيلو النفخ، لو بالونومو يجي من الكرون انتيستا، على بال النفخ هذاك يجي من الكرون.